السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف ما شفتوني راني جبت l'appareil ديال ال soudure، هذاك ال clou اللي كان تهرس ليا هنايا. اللي ما شافش الفيديو الاخر نوريك بالزربه. مشى ال boulon، فهذا هو كان تهرس ليا فاش بغيت نحل. غادي نركب دابا هاد ال boulon هنايا وغادي نسودي عليه ونخرجهم بجوجهم ان شاء الله الرحمن الرحيم الى يسر الله. هذا هو ال plan. اللهم بارك. هاتي باقا سخونة الخوت. غادي نهبط الكاميرا بحال هكا. الحمد لله، ها هو خرجناه. ال soudure كيفاش طلع، ها هو خرج. درت واحد ما صدقش ليا، تسودي تعوج. والمرة الثانية تسودا مزيان الحمد لله. هو شد سميتو وخرج، حمدا لله والشكر. نحيد هذا هو شوية ديال التشاش ضرب في الجناب، خصني نحيدو. ونبينا عليه السلام.